مين غير الأهلي بيرفع اسم مصر في كل ساحات العالم؟ للعام التاني على التوالي النادي الأهلي بين أعظم 6 أندية في العالم كله. جائزة جلوب ساكر العالمية للنادي الأفضل في كرة القدم حدد الأندية ال6 المتنافسة على لقب أحسن فريق لعام 2021 في دولة الإمارات في كرة القدم التي ينظمها المجلس الأعلى للرياضة في أبو ظبي. الأندية هم النادي الأهلي المصري، فلامينكو البرازيلي بطل البرازيل، مانشستر سيتي بطل انجلترا، اتلتيكو مدريد بطل اسبانيا، نادي الهلال السعودي بطل اسيا، واخيرا تشيلسي بطل اوروبا. 6 أندية وكالعادة الاهلي بينهم، وده شيء طبيعي جدا. لازم كل اهلاوي يصوت للاهلي. ادخل صوت للاهلي، وانا هحط لكم اللينك بتاع الموقع علشان تخش تصوت للنادي الاهلي. لازم ولابد كل اهلاوي بيحب ناديه فعلا لازم يخش يصوت للنادي الاهلي.